اهلا وسهلا، كي دايرين؟ بخير؟ هانيين؟ اش اخباركم؟ نتمنى la vidéo تلقاكم في احسن الاحوال. كنقول الناس عندي مرحبا والف مرحبا، شكرا لكم، الله يخطيكم، والتحيه والتقدير للجيش علي وصال فيما كنتو. المهم اخوتي، اش غادي نقول لكم؟ قمة الذل، والله العلي العظيم الى تبهديله، والله الى تبهديله. كيخلاوها كيضحكوا غير في عباد الله، ولكن راه الناس كتضحك عليكم، لان ما محتوى ما والو، كتضربوا في ناس بعادين عليكم كل البعد، وانتم مساخط من الطراز الرفيع، انتم مساخط من الدرجة الاولى، وهذا هو اللي كاين. كون كنتو ناس، كون كنتو بنادم فعلا، وكنتو ناس، وكنتو كتعرفوا بين السخط وبين الرضا، كون راكم على الاقل تايدوا داك الشلقامو يوميا تهضروا عليه، على الله وعسى يمشي يدفع الباب على ميمتو. ولكن dommage، هادشي اللي كنقول لكم، تيبقى شغلو هذاك، بغى يدفع الباب راه تيدفع. ولكن اخوتي ما تنتظروش، هذه شي نهار غادي تكون، ما تنتظروش، لان حنا كنشوفوا دابا الحاجة هما يوميا على المسلسلات، يوميا على الفكاهه، يوميا يوميا. والغريب في الامر هو عاجبو الحال، وشفناه بواحد الاريحيه عند ولدو. المهم اخوتي، حنا كنلومو او اوا وكنلومو الشطاحه ديال القياطن، اللي غادي نقول لكم؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. المهم الشطاحه، على خر ايامك ولات الشقليبه كتلعب بك ترومبيه، على خر ايامك ولات كتدفعك برجليها، كتركلك برجليها، وداك هذاك هو سهمك، هذاك هو سهمك يا بدي الشطيحه، لان ما عمرك رصيتي في شي اتجاه، عمرك ما رصيتي في شي اتجاه، كتنقزي بلا سروال والدوده شاعله فيك. ولكن يمكن غادي تجيبي الربحه، بهدلتي براسك وبهدلتي بدارك وبهدلتي ببنتك. شنو يقولوا على دخلنا عليك بالله اللي كتقولي انت كيتنمروا على بنتك؟ ودابا اش هادشي اللي درتي لبنتك؟ دابا شي بنتك ماشي صغيرة يعني، راه هي 13 عام، يعني كتعرف حتى هي من الكوع ومن البعوره، كتعرف كلشي. شنو غادي يقولوا لبنتك في المدرسة؟ هي اللي قلتي كيتنمروا لك على بنتك وعقدوا لك بنتك وبنتي وبنتي. ودابا شنو غيقولوا الاساس ديال بنتك؟ وشنو غيقولوا الدل مدلدل اللي وصلتي له؟ يا اللي مشوهة بعائلتك، ويا اللي مطيحه كرامة راجلك، يا اللي مشوهة ببنتك. راه بنتك ما بقاش صغيرة، بنتك كبيرة وكتعرف كلشي. دابا شنو غيقولوا لبنتك؟ دخلنا عليك بالله ترضي على راسك، خارجه كتعرجه بداك الحال وبداك الحجبان وبداك العكاكر، وانت توصليها، انت توصلي عزيزه اللي قلدتيها، انت توصلي عناجات اللي قلدتوها، انتما توصلوا الحاجة اللي قلدتوها. الله ينعل ما يحشم. ولكن كنقولوا من داك الغصين، كنقولوا من داك الشجرة، كون ما كنتي مأصله، كون كنتي مأصله والديك مأصلين، والله ما تخرجي وتقبلي على راسك دير الضحك فيك. ما ديريش الضحك فيك، ما تقبليش وما ترضايش وتكون فيك النفخة. ولكن نهار فاش خلقاوك مع ابو جلابه كدوري في الزناقي، تما عرفتك ما عندك كرامة. نهار فاش جيتي عند محبوبه وخلاوك قاعدة قصاره في المحطة، حتى جات قانا وجات داتك، تما عرفتك ما عندك كرامة. هذا هو الواقع، لان كنتي كتخشي راسك غير هكا كتخشيه، والصلاة على النبي، ومحبوبه راه موراك داروا شحال من مناسبة وما سواوهلكش يا ودي الشطيحه، لان فاش جيتي عبروك ووزنوك ولقاوك غير شويخه وما عندهم ما يديروا بالوسخ ديال تما. وهذا هو الحقيقة اخوتي. المهم اخوتي، شفناهم عاوتاني فيما كان شي زبالة كيصوروا فيها، ناري كون جيتو غير واحد الزبالة ديال خمي عندنا هنا وصورتوا فيها. هذا هو سهمكم، والله العظيم واحد زبالة خمي اخوتي، هذا هو سهم الشطاحه وسهم شقليبه. المهم شقليبه شفنا شكلك وشفنا فصلتك وشفنا الناري العام النظر. والله يا خوتي الا كانوا كيضحكوا فعلا، انا ضحكت والله العظيم الا ضحكت، وكنا وتنقول واش هذه اللي كنا كننتقدوا كانت كتقاد لنا القعدة وكتقعد الفورمة ديالها ما كانش كتبان، ودابا داك الحوايج اللي لابسه وداك الفرفار، اش داك الكسوة والفرفار اللور القدام، امالكي يا شقليبه تلفتي مالكي. اوا المهم لا انت ولا الشطاح، هذاك هو سهمكم. على خر ايامكم اللي كتمشيو الزبالات، على خر ايامكم اللي كتخرجوا الزبابل. والغريب في الامر اخوتي، الغريب في الامر شنقول لك، عديم الضمير والعديم المسؤولية، با السمسار راجلها كيصور. والله العظيم اخوتي لا اضحك، والله العظيم لا اضحك، وانا بوظت لهم اخوتي كيرضاو على راسهم هذا الشكل. والله الا بوظت لهم قسما بالله. انا بعدا ما نقدرش، انا بعدا ما يمكنش خيالي يبان حتى مكرفس في الزنقة، ما نقدرش والله اخوتي ما نقدر. زعما اللي كيعرفني مزيان من المتابعين ديالي راه عارفين اللي كاين. عاد نخرج انا للزباله وعاد غايجي مول الدار ويقعد يصور فيا وانا كنطرمى هكا ونطرمى هكا، ويلي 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 ويلي. ولكن خلاك خدامه عليه، وهو السمسار عديم الضمير، السمسار عديم المسؤولية. كون كان عنده ما يدار في حياته. ما يرضاش بك، يخرجك للزباله يا ودي يا او اوا يصور بك. وانا معذري كنقول مالك لبستي داك الايامات الرداء الاحمر وديري لي كلشي على فمك وكتشاطي وتعاطي الحاجة النار، يقول لي السمسار قاعد عندك بلا خدمة. في الاخر كون دابا باش عرفتك دابا انت مهمة. هذاك النهار خلاك في العرس ديال شلقامو، خلاك غير بوحديتك كتنقزي، خلاك غير بوحديتك كتنقزي، ما عطاكش حتى قيمة، ما وقفش حتى حداك، راه حدا الجويقيه وقاعد بكاسكيتو وقاعد، وانتيا خدامه كتشالي الشاليني وما داهاش فيك. المهم دابا كمل، بقى يديك الزبابل، بقى يديك الزبابل ويصور بك يا ودي يا réaction. ده ديال الهمه والشان. هذه اللي عندها خوتها الشركة ديال النجاره، هذا هي كدير خيط الريح. اي والله ينعل اللي ما يحشم، الله ينعل اللي ما يحشم. قتلاتكم وصال، ومن وصال تخرجكم للزباله تصوروا، صافي كفى، صافي كفى. المهم يا وصال كتبقاي number one ورقم صعيب، وما توصليه لا الشطاحه، وما توصليه لا انتيا بقى بقى، وما توصلك لا ال réaction، ما توصلوش لان هي رقم صعيب. من وصال وخرجاتكم على الطوع ديالكم واللي تقلبوا على الزبالات اللي قرب ليكم تمشيو تصوروا فيهم. رفعت الجلسة خوتي، واش باقي ما يتقال؟ ما باقيش ما يتقال. هي المهم باش تفرجونا مرة اخرى، ها باش تفرجونا يا الشطاحه و réaction، حيدوا حوايجكم الا كنتو عيالات ديال بصح، هي تحيدوا حوايجكم باش كلشي يضحك من جدر عقلو. يا كنتو كديروا غير الكوميديا، يا كنتو غير فرحانين وضاحكين، ايوا مرة اخرى حيدوا حوايجكم. ايوا الشابو ليك السمسار، الشابو ليك والله العلي العظيم. انا من ما عطيتيهاش القيمة في العرس ديال شلقامو، ها ما نطيش، ما عطيتيها قيمة، ما وقفتي حداها، ما تصورتي معها، واخا عيات ما تشير ليك، عرفتك ما عندك ما دير بها، عرفتك غير قادي بها حاجة، وفعلا غير قادي بك حاجة وكتدخلي له، كتدخلي له الفلس على عالي وصال. وهذا هو الواقع اخوتي، قاعد مخنت معزز مكرم، سبقات على امها وعلى تصيلتها باش قاعد السمسار عادي من الضمير، عادي من المسؤولية، وكيخرجوا كيهضروا على سيادهم. اما الراجل ديال الشطيحه هذاك اخوتي مرفوع عليه القلم، هذاك ما كيعرف على فين مشات ولا فين جات، فهمتوني؟ وإلا هضر يرعف، لان هي اللي خدامه عليه، فهمتوني اخوتي؟ هي اللي خدامه عليه وهي اللي تتوكلوا الخبز. واش كاين شي راجل اللي يخليها تركب مع شي راجل غريب؟ واش كاين شي واحد راجل غيخليك تشد الطرقان مع راجل غريب؟ ما كاينش اخوتي. هنا باش نقول لكم واخدين الكيادر، واخدين الكيادر. والغريب في الامر كون كانوا كانوا تيمشيو يقلدوا شي وحدين على قدهم، كيقلدوا شي وحدين على قدهم، مشاو لعلي وصال الهمه والشان اللي دايرين الخير في حمو في البقيبقه ديالكم، وهذا الواقع. المهم درتو الضحك في راسكم وخليتو عباد الله فعلا كضحك. المياه الشطاحه اللي كتكوني معاه اليوم كتضربي فيه لا غد ليه، او اوا كتضرب في مول ال live والشطاحه معاها يا خوتي، وغدا من غدا تسميه بسميتو. انا باش نقول لكم داك الشطاحه راه غير الحمق اللي يدير راسو فيها، هاد الهبيله راه غير الحمق اللي يدير راسو فيها، هاد الشطاحه هاد الشيخ هاد القياطن. وقسما بالله خوتي في البدايات ديال علي وصال كنت نشوفها في دار ديال بشرى، كنت نشوفها في الكوزينة ديال بشرى، كنت نشوفها قسما بالله الا قاعدة في الركاين ديال بشرى. يعني بشرى باش تعرفوها حتى هي غير خبز ربي في طبقو، لان دخل داك الشطاحه ما كان عندها حتى معنى من المعنات، ولكن من هذيك تعلم، من هذيك تعلم اللي خارج دابا وكتضرب فيها وكتقلدها. والله العظيم كتبقى لالاك هذه الواقع. كليتي على طبلتها وقعدتي على طبلتها ورداتك بنادم وكتديك بطوموبيلتها وتجيبك بطوموبيلتها يا الشويخه، ما كانش عندك حتى فلوس الطاكسي. هذا اعتراف منك كنتي عندها معاها قاعدة. ويا ما انا شفت الفيديوهات ديالك معاها، عمرنا حنا ما شفنا بشرى معاك، عمرنا ما شفتها انا عندك في دارك، ولكن انت يا الدليله كنتي كتهبطي من تما الى حتى لعندها، كنتي كتقولي لي تنهبط بالمركب وكنهبط من تما حتى لتما وتاكلي وتشربي وتعمري تحشتك يا الويله وعاد كتمشي. ورغم ذلك نسيتي كلشي وكتخرجي تمثلي بها. والله كون ما كانش داعقك وسحقك والله لا مثلتي. ولكن يا الشطاحه انت شكون اللي غادي يطمئن ليك؟ انت ما شوية شوية هكا كنتي غوريلا كتقاتلوا وكدابزوا وكتعايروا. دابا الغريب في الامر شوهتوا بريوسكم وطيحتوا بال drapeau ديالكم والكيادر ديالكم كيصوروكم فيما كانت شي زبالة كيديو لكم ليها وتصوروا ليها. دخلنا عليكم بالله اشنو صورتوا؟ شنو الفيديو طلع لكم؟ جاب لكم شي مشاهده؟ والو. كيخليها علي راه كتب اخوتي واحد التعليق قال لك الكلب كيبقى غير كلب. اسمعي الشطاحه، اسمعي réaction، قال لكم الكلاب كيبقاو غير كلاب. وهما دايرينها في محتواهم ودايرينها في البروجيات ديالهم. كيتكم نتوما لا ما ربحتوش عليهم ما تاكلوش ميمي. قال لك نتوما ماشي جيتوهم صعاب يمشيو يقيدوا بكم، لا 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 لا، لان داك الطريق خاصو يبقى غادي يجي غادي يجي غادي يجي، ومزيانه لكم نتوما. اما هو عنده ما يدار في حياته. كون كان نتوما عندكم ما يدار ما غاتمشيش للزبالات اخوتي ويصوروا. فعلا واش علي دابا وصل غادي ينزل لمستواهم هما، غيمشي يدير بهم شكاية ولا ما ينزل؟ ولكن حنا تنقولوا الحاجة كتبقى رقم صعيب عليهم، حسن مواتهم اللي عندهم في الدار. والواقع نقولوه، هذيك مصيفطه امها كضرب السوت على الصبليون، وهذيك مصيفطه امها مسكينه راه الزغبيه مخليها تما كتخنز غير بوحديتها. هذا الواقع. غير من بلاك الله بلاك الله يا الشطاحه، سيري حدا الزبالة اللي حدا داركم، سيري حدا الزبالة ديال خمي اللي حدا داركم. واحد النهار كي صورتي لنا فيها هذيك الزبالة بعدا، على الاقل كيف بغا يكون الحال صوري تما باش يتجمعوا عليك الحومه كامل ويرجموك بالحجر، لان ما كتشرفي حتى حاجة. وفعلا اللي قالوا لك مشوهة رينكون راكي فعلا راكي مشوهة، هذا هو الواقع. على كل حال كتبقى وصلنا بروال عليكم، كما كانتش حافره لكم على الجدر ما تخرجوش تقلدوهم، كما كانوش ضاربينكم بفردي خاوي والله لا خرجتوا. ويكفينا شي يكفينا البقيبيقه ولات كتردك كره كتضربك برجليها وتهبطك برجليها وكتلعبي وكتشقلبي قدام السمسار. ها انا شوفني، واش غادي نقول لكم؟ كما كنتوش كيادر وداري الكيادر في عرقكم ما تخرجيش وما عندكش القنصه، تخرجي تصوري وانت كتمرمدي في الارض والاخرى كتضربك بركله والسمسار كيصور. حسبنا الله ونعم الوكيل. المهم اش غادي نقول لكم، درتو الشهر راسكم والله اخويا تاتي الا داروا غير الشهر راسهم، لان الناس تنشوفوا حنا داروا الضحك فعلا كلشي كيضحك عليهم. المهم اخوتي غادي نمشيو حنا عند حمو اللي ولا الاحسان العمومي عاوتاني عبداه لنا من جديد. اليوم ملك اليتيمة، شحال هادي وتنقولوا ليا ملك اليتيمة ملك اليتيمة، علاش داك الساعة ما بغاوش يدعموا هاد الانسانة؟ علاش داك الساعة ما بغاوش يفيقوا؟ دابا بغاو يبينوا العيب، زعما حنا عيطنا الملاك وانت يا القناة المليونيه ما بغيتيش تعيط لها. لا بصحتكم، مالك فيما مشات دعموها يا ما القناة المليونيه يا نتوما، تا نتوما مالكم ما تدعموش. ولكن تنقول لك البقيبيقه الخير فاش كيدار في الاقربين، لان نتوما تصيلتكم ما عندها لا ما تقدم ولا ما توخر. امك كتسعى الكرتونه مسكينه ضربها جايحه من لور لقدام، يعني الخير ديريه في اختك، الخير ديريه في امك. امك باقا لدابا كتقعد على جوج كراسة، امك باقا لدابا مراودها كيضروها بالكراسه ديال الميكا. علاش ما فرشتيلهاش؟ علاش ما فرشتيلهاش؟ ولكن امك ما عتبانش، امك ماشي بحال مالك اليتيمة اللي غادي يعرفها الكبير والصغير. وغادي نهضروا على مالك وها مالك شنو تعطات، والانسان اللي دارت الخير في مالك الله يجازيها بالخير، ما حنا ماشي شغلنا. المهم كيف ما بغى يكون الحال الداخل اللي دايرين فيكم الخير يا ودي يا حمو البقيبيقه. ايوا شلف امكم بسمينه وعسيله كيف ما بغى يكون الحال، كتبقى من الداخل ديالنا اللي دايرة فيكم خير. المهم تنقول لك يا البقيبيقه ما يسخن لكمش الماء، وها انتم بديتوا الاحسان، درتوا السبب مالك زعما الدعم. انا ما شفتكمش كاع بارطاجيتوها صراحة، ولكن علاش شلقامو ما يديرش هذا الخير وكانت مالك قاعدة في جنبه؟ الملياردير ديالكم شلقامو، علاش ما درتوش الخير في هاد مالك اليتيمة؟ علاش ما درتوش فيها الخير؟ ولكن لا، نخليو حنا شلقامو الملياردير، وحنا بغينا المهمات، بغينا الناس الداخل اللي دير فينا الخير. ايوا واش غادي نقول لكم، ما يسخن لكمش الماء. اختك كتسعى، اختك فيديوهاتها كلهم كتسعى، اختك فيديوهاتها كلهم كيشفيو العدا، ما كتلقى ما تاكل، والحالة لا حات الله. نمشيو عاوتاني عند شويكيره نفس الحالة، شويكيره الزغبيه نفس الحالة، ما عندها لا فين تقعد ولا ما عندها ما تفرش وما عندها ما تاكل. وقال لكم البقيبيقه غادي دير الخير في ملك اليتيمة، يعني الاحسان العمومي اخوتي ها هو بداوه من دابا باش البقيبيقه تاكل وتشرب وتاخذ جوج القنوات فلوسهم تحددهم، جوج القنوات فلوسهم تحددهم، وفلوس ديال الناس ديال الداخل اللي عايشين على برا ها تاكل وتشرب بهم. تركت السعيان كيبقاو غير تركت السعيان، هذا هو الواقع، لان حياتهم كاملة خوتي هما عايشين فابور، ما يقدروش دابا شي حاجة يخسروها من عندهم، حياتهم كاملة. والحاج والحاجة وعلى وصال كانوا دايرين فيه خير هاد حمو هاد البقيبيقه اللي دابا عاد بطر بها السقف وشمات ريحه بيطانها ولات قال لك youtubeurs. كون ما كانتش لالاك وصال كون راكي باقا خماسه يا ودي البقيبيقه. على كل حال كنقول لكم وصال تبقى ان شاء الله غابه، وانتم حطبوا اللي حطب شي يسخن عليه، وحاسبونا الله ونعم الوكيل فيكم.